الا بغيتي تربي كلب وما عرفتيش اين نوع تاخذ، في هذا الفيديو غنوريك انواع الكلاب وكل واحد باش كيتميز. اول كلب هو اللابرادور اللي هو ذكي واجتماعي في نفس الوقت، وهو من افضل الكلاب اللي كيتفاعلوا دغيا مع البشر ومع الدراري الصغار. وكاين عاوتاني le berger allemand اللي هو ذكي وقوي في نفس الوقت، اللي غالبا الاحيان كنستعملوه للحماية الشخصية او الحماية ديال البيوت. كاين le dobermann aussi اللي حتى هو معروف بالقوة ديالو، بالوفاء ديالو، وكيتميز هذا الكلب، بزاف الناس كيقولوا عليه بانه من احسن الكلاب ديال الحماية حتى هو. كاين le caniche aussi اللي كيتسمى ب le poodle اللي هو ذكي و très calme، كيتميز بالزغب ديالو كيكون كثير، ولكن الزغب ديالو كيكون hypoallergénique، ما كيديرش allergie. كاين le chihuahua aussi اللي كيتعتبر من اصغر الكلاب في العالم، كيكون الحجم ديالو صغير بزاف. كاين le chow chow aussi اللي هي une race شحال من واحد كياخذها ومعروفة بزاف، كيكون عنده الزغب وكيعتبر بحال un nounours، ولكن واخا un nounours il faut faire attention، كاين شي وحدين فيهم كيكونوا agressifs. هادو غير امثلة ديال les races اللي كاينين ومعروفين في المغرب، ولكن كاينين بزاف اخرين. غنحاولوا كل مرة نطرقوا une race en spécifique ونهضروا عليها اكثر. ديروا follow، كتب Animalcom en commentaire باش نرسلوا لكم le e-book ديالنا اللي فيه جميع المعلومات على الكلاب والقطط.